شغله، وسام اثبت حبه لساره بكميه الفراوله. خلص الفراوله بالاردن. بحب عليك. وانا فكرها اصطناعيه، طلعت طبيعيه. خدي دوقي دوقي، خدي دوقيها، تعالي كيف زاكيه. ثواني باخذكم لفه على البوفيه. عندكم بطيخ. اوف، شو هاي الشغلات، اول مره بشوفها. احا، قلب حب، شو هاي؟ مخده؟ شو هاي؟ بدي اسال، شو هاي؟ قلب حب. هذا قلبه لوسام، هذا قلبه لوسام حاطه هون. اخوي، اسالك سؤال، هذا ايش؟ شو؟ ايش زاكي؟ عامل برج من ال شو هذا؟ برجر يا زلمه. صحتين وعافية، صحتين وعافية حبيبي، صحتين لك وعافية. حبيبي حبيبي. تعالوا نشوف القلب. ما بعرف شو مشكلتهم مع الفواكه، ولا واحد مقرب على الفواكه غيري. الله، صحة وعافية. اسمع، كل كل فراولة، لأنه مش ضايل بالأردن فراولة، كله أخذ وسام. في شح بالفراولة. خلصنا منه. شوفوا، يلا تعالوا نشوف شو في موجود أكل. كنافة بتقط. بس سحر. يعطيك العافية. بتعرف صار لي ساعة بدور وين الدجاج، هسه لقيته. طيب يلا يلا. ما صفيت على الدور. الصحن الثاني. شكرا. اسمع.